عجبت له الماء سفيان. الماء وحبيبه banane. باش ياكل. هاك حبيبي. هي سفيان. لا. Alors مشيت معاك من حوين حتى لهنا، شحال مرة حبسوك؟ يحبوا يتصوروا معاك وكاع. ما حسبتش والله ما حسبت. على هذيك حففت باش ما يعرفوكش. والله البارح يا اخ حففت باش ما يعقلونيش بزاف هكذاك وعقلوني يا اخ. على كل حال ça me fait plaisir. نعم هذه قالوا لي واتاتك خليتها. Donc على بالك بي رجعت une icône تاع les peintres تاع les designers وكاع. ديسيناوك. يقول لي نحوهم كاع. والله نهار الجمعة y avait plein de photos de toi. Plaisir, un grand plaisir. هذا شرف ليا يا اخي، شرف ليا و la jeunesse algérienne كاع، تسمى الشباب الجزائري كاع. على خاطر هما كاع كيما انا كاع. صح. صح c'est كاع رانا كاع في كيما يقولوا مرميطه وحده حنا. كان قادر اي واحد في بلاصتي واش درت انايا كان قادر، comme par hasard جات فيا انايا. بصح احكي لي هذيك la scène، هي كانت تفيلمي ومن بعد انت كنت جايز. كانت تفيلمي. كانوا يخدموا كيما يقول لك في خدمتهم normal. انا جايز انا وصاحبي. عندي حبيبي هكذا نحكوا بزاف تما انا وياه ال politique كذا. جايزين هكذا، قلت له اصبر شغل هكذا par curiosité، قلت لهم نشوفوا واش راهم يخرطوا هذوما. وقفنا déjà كي هضرت هاد الهضرة déjà واحد jeune شغل بروفوكاني عم بالو شغل ما فهمتش. شفتك كيفاش خزرت فيه هكذا من تحت لفوق. ماشي هذاك journaliste هذاك يخدم معاهم. انا اللي قلقني من الاول شعبي كيما انايا، وقفنا كي وقفنا هكذا شغل باش نشوفوا واش راه واش راح يديروا منا. بروفوكاني قلت لك هذاك le jeune كي هضرت هاد الهضرة كي قلت له اصبر نشوفوا واش راح يخرطوا، شغل دار هكذا شاف فيا، قلت له هذوما، وهضرت انا على الصحافة. الصحافة قلت لهم نتوما jamais خرجتوا كي يكون الشعب الجزائري في التقاريه ويدي في العصا، مساكن لاطوبا يدوا في العصا، avocat يدي في العصا، حقره منكر، jamais خرجتوا صورتوا هاد ce genre هاد les choses هادوما. Comme par hasard هذاك النهار الشعب يديفيلي كدا كانوا كاع ballon canon الصحافة كاع كانوا وين نجوز نلقى les caméras كدا واجدين باش يبداو يفيلميو باللي الشعب هو فرحان وكذا. حنا نفهموا هاد الامور، راك معايا، نفهموا هاد الامور باللي ولا نعرفوا الصحافة كاش تخدم تغير الواقع بواحد المصطلحات شغل هي صح توري لك واش كاين، بصح ما تمدلكش، يمدوا لك هما واش راهم حايبين، فهمت؟ Alors انا حبسنا قلت لك هكذا، كان بروفوكاني هذاك ال jeune هذاك قال لي مع من راك معايا؟ قلت له شاري بلا انت يا خويا، قلت له انت صحافي ولا صحافي؟ قلت له راني معاك ولا شعبي يا خو، قلت له ما انا شعبي خويا، قلت له خاطيني وخاطيك، باش شغل مرق باللي الحق المسكين هذاك ال jeune شغل مرق باللي استعرف شغل باللي او غلط معايا، parce que ما هدرتش معاه دار قال لي ولاك معايا شغل، وانا في هذاك ال moment نشوف الشعب يديفيلي ما كنتش راضي بها كاع يتيك شغل. احنا يا شعب الله غالب شغل مقنوطين، ما عندناش وين نروحوا وين défouler وين كذا، alors اي occasion كذا نخرجوا نديفيلي. Alors هما الصحافة يتسمى بروفيتاو من هذيك l'occasion، الشعب يديفيلي هما راح يقولوا لكم مقتنعين انا سمعتها. Alors من بعد كي قال لي هذاك ال jeune قال لي اسمح لي، طلب مني اسمح كذا، انا ماشي ماني اكزاجيري زعما شغل، قلت له علاه يا اخو، قلت له سخنتني هكذا رجعتني ترعد يا اخو، قلت له دوكا تقول لي اسمح لي تعاود تبرد فيا، قلت له حنا شعب كذا normalement بيناتنا حنا اللي نترافدوا ونتفاهموا وكذا. قال لي والله غير اسمح لي هكذا، شغل قعدت مازالني هكذاك مقلق كذا normal، انا بيني وبين jeune هذاك normal. رحت من ال côté اللي من هيك هما بداو خدمتهم. بداو يخدموا. بدات نسمعها تهضر كيما دخلت شفت دخلت في la scène direct. واش كانت تقول؟ كانت تقول باللي الشعب فرحان. كما نرى الشارع الجزائري يتبادل التهاني. يتهانؤون بعضهم. دخلت انا قلت لها ما كاش منها، ما يتهانؤوش هذه، ما كاش منها. وانا خمس سنة سبعة وشغل ما يتهانؤوش هذيك شغل صح ماشي عربية. ما كاش منها، ما يتهانؤوش هكذا. قلت لهم قلت لهم وانا مع اللي ما نحبش نبان في la caméra هكذا، يتسمى حبيت نهضر باختصار. سبحان الله، هذا فضل الله، comme par hasard جات سوا سوا، شغل كيما قال لك spontané شغل، وخير الكلام ما قل ودل هكذا. Comme par hasard جات هكذا. وكي على العربيه، انا نحب اللغة العربيه، لغة القران وديننا الاسلام. انا نحب اللغة العربيه. وشنو شغل حسيت شغل حبيت شغل ديرني ضحكه كيما مسكين هذاك نهار اللي لعبوا بالعربي بالعربي. نهار اللي لعبوا l'Algérie مصر، مسكين كاين واحد ال jeune هكذا سقساه ثاني صحافي كذا، قال له تكلم عربي، يقول له حقرونا هكذا حقرونا، مسكين هم شايدينها له حتى الان. حقرونا. قعد له هكذاك حقرونا. انا حسيت شغل هكذاك، حسيت شغل حبيت ديرني لو كانت في la chaîne تقول له تكلم عربي. ما تكزيجي وانا نعرف ما تكزيجيش عليا باش نهضر. باش نهضر. انت صحفية، انا لحقت message قالت لي تكلم عربي، قلت لها ما نعرفش عربية. هو صح ماشي عيب كي ما نعرفش، عيب لو كان نلعبها نعرف. صح. حاجة ما نعرفهاش ما نعرفهاش. بالك ما عرفتش les pions، انت قلت لهم لازم les pions. يتنحاو pion، نحاو pion، داروا pion، حنا نحوسوا يتنحاو كاع. ما فهمتش les pions. سفيان واش خدمت؟ نخدم pour l'instant دوكا راني نبيع بيتزا. بيع بيتزا. بيتزا serveur في راك serveur؟ في بيتزاريا. قال لي عندك دراري، t'es marié، t'as des enfants؟ عندي زوج دراري، عندي une fille، un garçon. الله يبارك. لا لا ماشي هادوك، هادي تصويره تاع واحد ولادو هادو، ما قال لي ولا معليش دير تصويره. Alors عندي زوج. مع ولادو. هم يولوا لا ماشي ولادي خويا، ولادي. هادي حوت على انستغرام. لا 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 ماشي ولادو. عندي زوج برك كبار يا خو. Ils ont quel âge les enfants تاعك؟ عندي طفله elle a 12 ans. الله يبارك. الله يبارك فيك، تزوجت صغير انا. وعندي الولد في عمره 10 ans. وانا تزوجت صغير؟ Quel âge تزوجت؟ تزوجت l'âge de 20 ans. Oui. عندي دوكا عندي 13 سنة من اللي تزوجت. يو. عندي 33 ans دوكا. الله يبارك. وعندي 3 سنين من اللي تسيباريت مع المرأة. مع المرأة. مع المرأة من الدراري. الدراري راهم عندها، و comme les vacances راهم دوكا عندي في الدار. جاو لهنا يتسمى الدار بابا. وين سكنت؟ واش من حومه؟ سكن هنا في la rue 18. D'accord. جاي يصورك. كاين مزال يسحي. كاين جا كاين مزال يسحي. يعطيكم الصحة، كثرتونا من les j'aime و les partages. الله يسرك العزيز خويا، au plaisir، الله يحفظك خويا. راك تسمع تولويل هذايا؟ نعم. راك تسمع تولويل؟ تولويل. قلت لك شعب مقنوط، وين جات يديفولي برك يديكومبريسي. جا واحد. سلام خويا، سلام عليك. لاباس خويا، bien sûr خويا. الله يسرك العزيز. سفيان grand succès. Donc سفيان هو اللي جاز في سكاي نيوز العربية وقال لهم يبدلوا pion مع يديروا pion واحد اخر، حنا نحب يروحوا كاع يتنحاو كاع. Voilà, depuis ce jour les oh là là mais والله العظيم وين ولا هو. الحمد لله العزيز، الله يحفظك خويا. Donc voilà, et c'est devenu une icône pour les peintres, pour les designers, etc. Donc j'avais rendez-vous معاه اليوم نقصرو سميشه وتولويل، سميشه وتولويل خو. Le soleil الله يبارك. وهما حبوا اللي قلنا عليهم يتنحاو كاع، حبوا يحرمونا من المعيشة. صح. صعبوا لنا الحلال وسهلوا لنا الحرام. صح. C'est vrai. كيفاش نرضاو بهم ولا نرضاو عليهم؟ هذه الدولة انا ليا تسمى كاش نشوفها شغل un mauvais père ربى ولادو سوء تربيه. Alors هذوك الدراري ما عندهم مالا، كي يكبر يتكاكا يمرك باللي التربية هذه اللي طلع عليها هي سوء التربية تاع والديه، automatiquement حيدور عليهم. راح يخرجوا، واش راح يخرجوا؟ ما رباهش. Bien sûr. غدوه من غدوه ماشي حيرضى به. الله يقوي الخير. هما بالك ماهمش جايبين خبر، parce que هاد الحكام هادو عندهم غريزة تاع التكبر يا اخو، متكبرين. يعطيك الصحه. فاهم؟ ماهمش جايبين خبر برك. normalement يعتبروا من عندي انايا، يعتبروا، نقول لك اعوذ بالله من كلمة انا شفتها هكذا، parce que انا انسان مؤمن، عقيدة صحيحه باذن الله. ما normalement يكونوا مرقوا باللي ربي يقدر يقلب عليهم الطابله بوالو. انا كاش يشوفوا لي هاد الحكام هادو، انا ولا انت ولا اي شعبي بسيط، يشوفونا شغل بعوشه ياك، ما نقصوش عندهم. حق ربي. او دوكا ربي بعوشه قلب عليهم الطابله، 40 مليون رداها بثلاث كلمات وفي فيديو تاع 30 ثانيه، ما كانش كاع يخمم لها، ما كانش كاع يحسب لها، جات شغل spontanée. سبحان الله، ربي شغل جسم من تما يسير في الامور. يقول لك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. ام يمنوا هذوما، ام يمنوا في مكر الله، عن بالهم مراقتهم ولا مراقتهم، يعطيك ولا قرايتهم ولا ال pouvoir النفوذ ديالهم. يا ودي ربي كيحب حاجة ان شاء الله ربي يكتبها، هذاك ما كان ربي يكتب يقدم ما فيها الخير. ولكن لازم نكونوا يد وحده. ان شاء الله. لازم نكونوا يد وحده ان شاء الله. يا من الحداثة للحداثة. سفيان لازم يروحوا كاع. يتنحاو كاع sans exception كاع. هادوما اليوم يلعبوا في التشكشيكه، اليوم ينحيو في les pions ويديروا. انا عليهم يا عطونا اللي تساع يا والله من 57 وانتم تاكلوا وتسرقوا وتدوا وتسلبوا وتنهبوا. يا خويا عطونا شوية برك، هاي الدنيا خلصت ما بقاش بزاف، خليونا هذيك شوية اللي بقات. يا هما ولادنا ماشي حنا بحار علينا، ولادنا يعيشوا انتيك. هما وليدك تحس باللي عنده un but، تحس باللي راهو يخمم شغل بنادم، عنده un rêve يحب يريسيه. ساكن يا خو ولد صغير 7 سنين 12 سنة يبدا ينافيكي برا. يا خو شوف تمشي في les autoroutes، تشوف يا خو تمشي في les autoroutes هم يجوا يفيلمي وغير هنا في ال centre كدا، le soleil، la ville، اكو توروا باللي تزاي روح منه من تشوف الناس واش تسوفري واش عايش. يا خو ولد صغير يا خو يخرج من المسيد يروح يبيع المطلوع، يعاود يولي من بعد يولي المسيد العشية. هذه معيشة اخويا. واش كيفاش يخمم، كيفاش يكون عنده un rêve، كيفاش يكون عنده هواية هكذا يحب يمارسها؟ ما كاش، ما كان والو يا خو. حرموا علينا المعيشة باتم معنى الكلمه، حرموها علينا. الناس تروح بولادها nouveau-né رايح حراقه يا خو، عايب عايب مرته وولادو. واش مشي اللي داه الخير يا خو؟ ما من هيك صح ماشي حيصيب الخير، ماشي حيفرشوا لك tapis rouge، بصح يخليوك تحس روحك بنادم. بنادم la moindre des choses. لحمي تشوك كي نهضر هكذا يا اقسم بالله، au moins تحس روحك بنادم، قيمو كانسان يا لهنا وليد بلادك. police، surtout la police، تسمى beaucoup plus على la police. السلام، الله يطول عمرك، الله يرحم والديك. صحة وكاع. oui. بوليس كيما انت يهضر لوقتك، يهضر دينو دينك، يتبلاك، يبروفوكيك ويحقرك باسم القانون. معليش انت نقولوا ما تعرفش راك مقري في l'école de police، انت contre الشعب، بصح يا خو علاه هاد الشيء كاع؟ علاه تقريو فيهم بهذا ال système هذا؟ الشعب ماشي مليح، انتوما اللي رجعتوه ماشي مليح. صح. ايه كاش واحد بنادم إيه سبحان الله، عباك من داك مقوت لي عباك واش تعرف كاع، ماذا بيك تهضروا كاع على ضربه شغل. خلاص. يا صاحبي بزاف يا خو، بزاف بزاف والله غير بزاف. انا jamais والله اللي هو ربي، والله لا رب سواه، jamais خممت نروح l'Europe، jamais انا خممت نروح l'Europe. زادوا عندي ولادي ما تقدرش t'imaginer، ربي رزقني بدار تاع social، عطاوني دار. شوف باش تمرق باللي ما كاش مستوى كاع، عطاو لي دار، انا نسكن في ريديزلي، عطاوها لي في مفتاح، بدلوا لي ولاية من 16 ل 09، ومن بعد يقول لك ما كاش دولة تمد ديور باطل. يا خويا ما تمدوش ديور باطل، بصح au moins الواحد كيحب يسكن راح يصيب وين يسكن. يا خويا ديرها كريه معليش، ما كان واحد ما تمدلو يكريوها معليش، au moins يصيب يروح وين يسكن.